بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا الجزء راح نشتغل على ال insert، راح نعمل add لل patient info، لكن في البداية بدنا نروح على ال database على table ال user details. راح نضيف column جديد اللي هو عبارة عن التخصص، تخصص مثلا الدكتور ايش متخصص. عبارة عن text varchar، نحكي له مثلا هون 80، نحكي له save. الآن نيجي على ال insert، نروح نجيب من مثلا ال user details DAO، نجيب ال insert وبنعدل فيها. بدنا بس one insert، okay. نيجي نحكي له هون insert patient، okay، info. نعمل فتحنا connection هون، عرفنا connection، prepare statement، okay. بعدين ايش بنحكي له؟ get connection، طبعا ما بدنا ال auto commit. نيجي الان نحكي له، نكتب جملة ال SQL، هي عبارة عن insert into، insert into table ال patient info، table patient info، نعطيه ال fields انه ال ID، ال first name، ال ID، بعدين first name، بعدين عندنا ال father name، بعدين عندنا موبايل، وعندنا الايميل، بعدين عندنا ال user ID. بعدين ايش بنحكي له؟ نحكي له values، بنعطيه عندنا ID 1 2 3 4 5، عندنا هون user ID، مكررين ال email، okay. عندنا 1 2 3 4، okay، 6، فبنعمل question mark 1 فاصلة 2 3 4 5 6. الآن انتهينا من ال SQL insert. فايش بنحكي له؟ insert SQL، نيجي نحكي له هون ال PS ال prepared statement تساوي ال con dot prepared statement لايش؟ لل user SQL. هون نحكي له خلص SQL. okay، نيجي بنحكي له الان بدنا نضيف ال value، فبنحكي له هون ps dot set string. اول شيء عندنا set ps dot set int، نضيف ال ID عندنا اول واحد، okay، عندنا هون ال patient info، okay، بتحكي له patient info، okay، نيجي نحكي له dot set ID، set ID dot phone dot get ID. بعدين ايش نحكي له؟ ps dot set string عندنا 2 لايش؟ لل father name. نحكي له piv dot get first name، بعدين عندنا لل father name ps dot string parameter ثالث، بدل first name راح يكون get ال father name. بعدين عندنا father name، عندنا ال mobile parameter رابع نحكي له get mobile. okay، بعدين عندنا ال mobile email parameter الخامس نحكي له dot get email. بعدين عندنا dot string عندنا حيكون set int لأنه عبارة عن integer. Parameter 6 نحكي له ايش؟ piv dot get. ايش بدنا احنا؟ بدنا ال user، هون user ID، ال user ID. هون نجي نحكي له ال parameter 6 get ال user، احنا بدنا ال user ID عن طريق ال user VO dot get ال ID، فبدنا ال ID الموجود داخل ال user VO. بعدين ايش بنحكي له؟ ps dot execute update. ايش بنحكي له هون؟ ال count بيساوي راح يرجع لنا راح يرجع لنا 1. اذا execute update راح يرجع اذا عمل insert على ال row 1 row راح يرجع لي 1 او 0 اذا ما رجع لي، اذا ما عمل insert. احكي له execute update فراح يرجع لي اياها في ال count، وراح احكي له return count لاني حشيك عليها. بال catch بحكي له هون طبعا ما بدي اياها. okay، بال final ايش نحكي له؟ ps dot close، سكرنا ال execute ال ps، بعدين close connection لل connection اللي فتحناه.